لا اسمعيني، بيناتنا باش نسالك، الاميرة ديانا انت اللي قتلتيها ولا؟ قول لي الحق، قول لي الحق. سيد الوزير، من غير حوارات جانبيه، هاي شد بقعتك ونبداو الاجتماع. نعرف في بالي اللي عندكم 5 سوايع انتم تستناو قلقين، لكن هذاك الموجود. Mr. Prime Minister, I apologize, but we'd like to borrow some money from Tunisia. كالعاده، وين ترى وجهي ترى الفلوس. يا اخي سامحني، مش عطيتك dernièrement 30 مليار دينار باش تصلح السبخه نتاع تكساس وتعمل منها منتجع سياحي؟ I apologize, Mr. Prime Minister, but I had to use the money to pay some officials' wages. شهاري، اه شهاري. تونس تعطي فيكم في الفلوس باش تعملوا التنمية في بلدانكم وتنهضوا بشعوبكم، وانتم هكاك تفرقوا فيهم في الشهاري. على كل حال، انا لميتكم اليوم باش نعلمكم اللي الاداءات اللي قاعدين تدفعوا فيها لتونس من الناتج المحلي نتاعكم قررت باش نرفع فيها من 15% ل 30%. It's not fair. He can't do بودي that. من reportage لافاس. He can't do that. He can't do that. No, It's not no, fair. no. It's not fair. Where am I going to get the money? How can I get the money? I من can't get the فضلكم. money. كلمة أخرى ردها 40%. واو سيد الوزير تو باش يفرق عليكم القرار هذايا، والكلكم باش تصحوا فيه وتحطوا lu et approuvé. هو انا باش نقول لك حاجة وانت خذها مني عباره، انا اخوك الصغير. بصراحة الغلطة منك انت، حات نقرك من نقر زيلينسكي، تبقى ممثل كوميديا على روحه هو، معناها باش تقعد انت عامل له الف حساب، عبارة تقول نحن رئيس الحكومة نتاعنا حات نقرو من نقر كمال تواتي. هاي وصلي على النبي. I am Christian. انا كريستيان نتاعك ديريتها في الفيسبوك المرة اللي فاتت، قال لك بوتين يعلن اسلامه. اللهم عاد مازالوا ما تهركش. سيد الوزير، مش وقته الحديث هذايا، وانت يا حاجة من غير ما تلعب بساقيك تحت الطاولة، ماني مطيح لك حتى فرنك. وحاجة أخرى، ما عادش تتصل بيا بال cam، ما كانش راني نبلوكيك. لا، باش نسالك سؤال، عمك هذاك قتلته بصاروخ ولا لغة بتاع فيسبوك وكاو؟ سيد الوزير، من فضلك. تفضل. Mr. President, is this your real hair or not? Who's this punk? هذاك وزيري العزيز، l'oiseau rare، الثقافة والذكاء والفطنة. والكرم، سيد رئيس الحكومة. هذاك وهو علاش كذلك. حضرت لهم un petit cadeau، حاجة انت تنجم تطلبني à tout moment بالفيديو. I'm single and I'm sexy and I know it.